الشيبس اللي دار كامل ضجة في المواقع التواصل الاجتماعي مثل قلت لكم في هذا اللقطة وكامل طلبتوه مني. أقل مقادير زوج حبات بطاطا وتي درتي quantité كبيرة لولادك تاكلي وتوكلي. يلا نبدا في الوصفة، متنساونيش j'aime و commentaire. يلا نبداو في الوصفة نتاعنا. Bon كيما راكم تشوفوا هنايا عندي بطاطا نتاعي quantité نتيا اللي تبغي، ديري زوج حبات تخرج لك كمية وافيه وكبيره. شنديرو؟ نقطعوها نغسلوها bien ومن بعد كينا نجيبو l'appareil كيما هذه مختصة في تاع الشيبس، هذه تخرج لك الشرائح رقيقه كيما قلت لكم. ولا ما عندكمش كاين اللي تخرجها بالخدمي كيما قلت تقطعها رقيقه، ولا هذيك اللي نجرو بها البطاطا. كيما راكم تشوفوا هنايا انا نجيب هذيك اللي قطعوا بها الشيبس وقطعتها شرائح. هنايا المقطع راح لي هنايا كي كملت البطاطا اللي غسلي البطاطا نتاعك très très bien من ديك النشا نتاعها، وتكوني congelé تي الماء نتاعك يكون فيه glaçons. من بعد كينا صفيه خليها في الماء تاعها داك ال glaçon حوالي ساعة، وصفيها من الماء تاعها très très bien، وتكوني حميتي الزيت تاعك قبل. هنا كيما كنتو تشوفوا هنايا بعد ما قطرتها من الماء الزيت تاعي كان حامي، نبدا نقيس الشرائح بصح ما تعمروش المقله نتاعكم. كيما كنتو تشوفوا الشرائح ديروا كيما نقولوا على حساب ما تعمركم المقله. كيما كنتو تشوفوا انا نسيي المقله تاعي ما نعمرهاش بزاف باش الشيبس تاعي ينقلى لي غاية. بعد ما تقوس لي الشيبس نتاعي ودالي la couleur dorée، نقطرة من الزيت تاعها très très bien ونديره كيما نقولوا في زلافه ولا في باسينه ولا اي حاجة. L'essentiel ما ديروهاش في ال papier parce que تطرالكم وتولي الشيبس. هنا شوفوا خرجت لي quantité ما شاء الله. هنا شندير؟ جيبي التوابل اللي عندك، تبغي تشري التوابل تاع الشيبس عند العطار، تبغي ديري هادو. انا درت كوري تاع الدجاج، درت الكركم، درت الفلفل الاسود، ودرت الملح حسب الحاجة. هنا راني نخلط في الشيبس نتاعي. شوفوا تنجمو تانيك تزيدو فلفل حار اللي يبغوا الذوق الحار كيما انا. شوفوا جا يقرمش وبنين ما شاء الله، توكلي ولادك حاجة نقية تشبعوها، تعرفي جا تاكلي بلي صنعتي ديك الحاجة بيديك. L'essentiel شوفوا جا الشيبس ما ينشبعش. نتمنى كامل اللي طلبتوا مني الوصفة تجربوه وتخلوا لي تطبيقاتكم في les commentaires، ولا نخلي لكم la page تاعي تاع الانستغرام. L'essentiel كامل تجربوا الوصفة وتخلوا لي رايكم فيها. نخليكم على خير في وصفه اخرى، سلام.